Je me présente، فارس الزواري، عمري 26 سنة، الخدمة إن شاء الله pilote de ligne، suis bientôt pilote stagiaire، والهواية la magie، باهي plutôt l'illusion. Surtout انا جيت باش نحكي على l'illusion اليوم، على l'idée نتاع les magiciens و l'illusionniste في تونس، خاطر en général les magiciens، تقول له magicien في تونس شنو يقول؟ يقول لك سحار، شابو، ارنب، حمامه، وهي حاجة اخرى جمله. ثم خاطر ثم des catégories نتاع des magiciens. Par exemple انا suis illusionniste de close-up، معناتها تاع حاجات قراب، de façon نجيب حذاك نعملوا حاجات صغار بالكارت باي حاجة وتشوف انت des illusions، حاجات visuelles، تقعد تقول شنو هي هذايا. معناتها لا ثم لا حمام لا ثم برشا عباد قاعدين يبراتيكيو في l'illusion، انا نعرف برشا منهم، وبالطبيعه ثم المعروف في تونس ونيس الغربي، نحييه بالكدا بالكدا، وما نكذبش عليك انا يعجبني برشا برشا. شنو نحبوا نبدلوا الفكرة نتاع العباد في ال mentalité نتاع tout ce qui est magie، magicien، illusionniste، الفكرة نتاع magicien donc جيب صغار تك تك، خاطر ال magie راهي مش كان limitée للصغار، للصغار والكبار، tout type d'âge، toute classe. خاطر اول حاجة c'est un art، فن، ثاني حاجة elle est accessible à tout le monde، الناس الكل تنجم تجي، surtout واحد كي باش تشوف حاجة ينجم يتفرهد، يتمتع، يعمل برشا حاجات حلوين.